السلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا نعستوا مزيان، ارتاحيتوا، اهم حاجة مستعدين انكم تبداو نهار جديد. بالنسبة للناس اللي ناضوا كيحسوا براسهم ماشي هما هادوك اولا مخنوقين، ما مستعدينش انهم يبداو النهار، ماشي مشكل. هاد الصباح غنديرو la respiration carrée. شنو هي la respiration carrée؟ هي غادي تخرجوا النفس تريتكم و l'abdomen ديالكم غادي يدخل الاكسجين، غادي تنفسوا، غادي تحبسوا النفس وغادي تعاود تطلقوا عاوتاني النفس. نوريكم كيفاش. اول حاجة bien sûr كونوا جالسين، ظهركم يكون مستوي ومعتدل، كتخرجوا النفس من فمكم لمدة 4 ديال الثواني. من مورا اش كديروا؟ كتدخلوا النفس من نيفكم، اللي موراها كتحبسوا النفس 4 ديال الثواني وكتعاودوا تطلقوا النفس من فمكم. النفس كتخرج من الفم، الاكسجين كيدخل من النيف وصافي. هذا ما كان. ديروا اذكار الصباح ديالكم ما تنساوهمش، وغادي نخليهم عاوتاني في story اللي تابعه هادي. نهاركم مبروك.